دابا هذا هو البروبليم، ما عنديش لا كوريكسيون منين نجيبها، داك الشي باش. دونك pour I و J appartenant من 1 ل n on pose E et J les matrices élémentaires de Mn. les matrices élémentaires هُما هادوك اللي قلت لكم الواحد كيكون كاين في رقم واحد، زعما في بلاصة وحدة كنلقاو الرقم واحد. ملي كنبغيو مثلًا كنقولوا toute matrice s'écrit sous la forme unique d'une des matrices de la somme des matrices élémentaires. ملي كنعمّلوا بواحد الرقم وفي بلاصة ديال داك الرقم كنديروا واحد والشي الآخر كامل كنديروا له 0 كنبقاو غاديين حتى كنشكلوا la matrice ديالنا. pour I ou J et K appartenant et L appartenant من 1 ل n montrer que E I J fois E K L égale à E G K ta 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 le symbole chronocar. شكون عنده كوريكسيون ديال هادشي؟ أنا صراحة أنا ما عنديش كوريكسيون منين ما عمري عاد كنقرا لي زيكزارسيس لأول مرة. تخيلوا شي واحد جي راه كانوا لاحوا شي حاجه يقدروا في الجروب كانوا لاحوا شي ملي كان داكشي ديال ملي قال لنا زعما داك الدوار كانوا لاحوا شي حاجه. عمر ما بقاوش لي ميساج كاع ديال لي جروب، لي ميساج ديال الجروب كاملين ما عندي. شو دابا حنا غادي ندوزو ليكزارسيس 4 ياك نحاولوا نزربوا عليه، ولكن ولا بقينا يعني لا سوليوشن من بعد ماشي مشكل ديك الساعات نشوفوا. ليكزارسيس 4 عطينا هاد لا ماتريس خصنا نكالكوليو ا اس 2 و ا اس 3. ا اس 2 كضرب هادي ا في ا عاوتاني نفس الحاجه، راه حنا كنغطيو لي لين هادو وكنغطيو لي كولون ديال الاخرين نبقاو نضربو نورمال. و ا اس 3 عاوتاني هي ا او كاري فوا ا. دونك ها حنا لقينا يعني ا اس 2 بالحساب ا اس 3 بالحساب خصها ستيلو، خص تضرب يعني تعلمني بنادم بالستيلو بزاف ونديريو ليكسبرسيون دو ا اس ان. هنا غادي نمشيو نشوفو زعما العلاقة ما بيناتهم. هانتوما ا اس 3 ها شنو خرجات، ها ا اس ها ا فحال ا اس 3 دونك ا اس 3 كيتشابهوا. حسبنا يمكن واحد ا اس 4 حقاش باش نديدويغيو ليكسبرسيون خصنا نزيدو نحسبوا ا اس 4 ا اس 5 باش نزيدو نتاكدوا اكثر. دونك ا اس 3 ايكال ا واخا، دونك و ا اس 4 هي ا اس 3 في ا. ايوا شنو هي و ا اس 3 راه ايكال ا، دونك هذه ايكال ا و ا اس 4 هي يعني غتكون ا في ا عاوتاني غتكون ايكال هذه. فهمتوني؟ عاوتاني هذه ا اس 4 يعني شنو غتكون كتساوي لنا ا اس 2، ويعني الا بغينا نحسبوا ا اس 5 يعني هي ا اس 4 في ا، دونك ا اس 2 في ا غتعطينا ا اس 3. غنبقاو غاديين ديما يعني لا يا اما غتعطينا هذه يا اما غتعطينا هذه. الوغ لقينا في الاخر ان لكانت ان امبير غادي نلقاو ان ا اس ان ايكال ا بقاش هي 3 امبير، ولا كانت امبير غادي نلقاو ان ا اس ان ايكال هذه ايكال ا اس 2 ايكال هذا الرقم هذا. اي دونك اسكو ا اي انفيرسيبل، يعني باش نقولوا انفيرسيبل خصنا ناخذوا واحد ا فوا بي، خصنا نلقاوها ايكال بي فوا ا ايكال اي ان هنا هي اي 3 حقاش عندنا نومبر دي لين و نومبر دي كولون 3 دونك كنحلوا السيستم. دونك كنديروا ا فوا بي ما عرفتش شنو نديروا ايكم ا اس 3 ايكال ا. الو ا اس 3 فوا بي ايكال ا فوا بي ايكال اي 3 et a اس 3 fois b égale à a au carré a fois b égale à a au carré, ce qui est impossible. أنا ما عرفتش علاش وصلوا. شوف شنو داروا بالضبط، نتبعوا هاد لي زيتاب. a اس 3 fois b égale à a fois b. ديجا لا بغيتو زعما نورمال غتحسبوا غديروا a fois b égale b fois a و b غتعطيوها دي زانديس نو كيف ما كانوا. b مثلا غتعطيوها a1 a2 a3 a4 وغتقولوا ايكال بي فوا ا، وعاوتاني غيخرج لكم هاد الحساب واحد لا ماتريس هنا وواحد لا ماتريس هنا. ملي غاديو ديروا ليغاليتي
وإيكالا إي 3 يعني خص دوك لي كوفيسيون يكونوا كيخرجوا لكم 0 إلا دوك لي كوفيسيون اللي في الدياغونال خصهم يكونوا كيخرجوا لكم 1. غادي تلقاو شي يعني ما غاديش غتلقاو سو كي امبوسيبل. هادشي إلا بغيتو تخدموه يعني، ولكن على حسب هادشي اللي طاح على الأستاذ، هاد الملاحظة اللي طاحت على الأستاذ، درنا أ أس 3 في ب إيكالا أ في ب، سي نورمال باسكو أ أس 3 إيكالا أ إيكالا إي أس 3. زعما هادشي اللي قلنا إلا بأن انفيرس. دونك أ أس 3 في ب إيكالا أ أو كاري فوا أ فوا ب إيكالا أ أو كاري فوا أ فوا ب. ديجا أ فوا ب زعما إلا كانت انفيرسيبل دونك غادي تكون هي إي أس 3، هي إي 3. إلا كانت أ أدمي أن انفيرس دونك أ فوا ب غتكون هي إي 3، و أ أو كاري في إي 3 ديما أي ماتريس في داك ليليمون إيدونتيك كتعطينا ماتريس نيس. دونك أ في إي 3 راه هي أ أو كاري ياكو. دونك حنا في الأول كنا كنقلبوا على إي أس 3 ولقينا كتساوي إي أ أو كاري، و أ أو كاري ما كتساويش إي أس 3 صافي. حنا أ أو كاري أ أس 3 في ب هي إي أس 3، أ أس 3 في ب عاوتاني حللناها بحال هكا. فاش بدينا حلينا هاد أ أس 3 في ب لقيناها هي أ أو كاري، وحنا ديجا عندنا إيكال إي أس 3 و أ أو كاري ديفيرون ديال إي أس 3 دونك هادي نادمي با ان انفيرسيبل. و سي كومبري الدراري. شي كيسيون فريكونسي قلنا في الكور خصنا نفيريفيو بها، فيريفي بها نورمال عادي. هو اختصر، واش ما كتشوفيش انه مختصر الجواب؟ راه عاد قال هاتي شوفي شنو قال. الوغ با ريكورونس ندير لي كو ان اف تا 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 اي ان امبير. الوغ هادي صافي راه ديجا هو قال با ريكورونس. غتاخدي بور ان امبير زعما يعني بور ان ا اس ان égale à au carré et pour n impair à os n égale à a. ايوا on vérifie زعما pour n plus 1 دابا n اللي كانت هنا n impair يعني n واخا يعني n plus 1 خصها تخرج لنا كتكتب كتساوي a. و pour le cas ديال n impair n plus 1 غتولي impair يعني n plus 1 خصها تخرج كتساوي a au carré. راه عكس راه on va vérifier يعني باغ ريكورونس اون ديدوي يعني ضروري خصك دير لا ريكورونس. الاستاذ اختزل في الجواب ديالو. كيف ما خدمناها حتى حنا الله يسمح لينا خوف ما باسيتينا كوريكسيون ديال الديفوار دي بونا. دونك صافي هنا عرفنا علاش il n'est pas inversible. il n'est pas inversible. قلت لكم انا يعني لما ما بانتش لينا بطريقه سي نورمال بنادم ما تبانش ليه، كاين بنادم اللي تبارك الله عليه تقدر تبان ليه. خصنا ضروري نبقاو نحسبوا داك ا فوا بي افيك بي ثاني راه ساهله باش نديرو الضرب. خاص النومبر دو رون، خاص النومبر دو لين ديال هذا يكون كيساوي النومبر دو كولون ديال هذا. مي بلوتو بلا تسمحوا لي النومبر دو كولون ديال هذا كيساوي النومبر دو لين ديال هذا. يعني نومبر دو كولون ديال ا خصها تكون كتساوي نومبر دو كولون ديال بي. ومن الأحسن ناخدو اون ماتريس كاري ونبقاو نضربو ا فوا بي ونضربو في بي فوا ا ونقولو زعما ايكالا اي 3. دونك غنديرو انالوجي مع لي كوفيسيون ديالو. ما غاديش تخرج لينا مره كتساوي مثلا واحد لانديس مره كتساوي واحد مره كتساوي 0. دونك سو كي امبوسيبل. دونك ان با دانفيرسيف. هذيك طريقه اخرى وهذه طريقه ديال الاستاذ في سطر واحد سهله. Et donc, l'exercice 5, je nous rappelle, on considère les matrices A ou B appartenant à Mn. يعني d'ordre n de à coefficient donc K défini par أو ما عطينا شنو عطينا جوج واحد جوج. واش هادو غير كيتبدلوا الجوج؟ سمحوا لي. يعني البلاصه ديال الجوج كتبدل كتبقى تهبط داك الجوج جو بونس. déterminer a à la puissance b. a à la puissance b في الاول نديرو a au carré شنو غادي تخرج كتساوي، ونديرو ا اس 3 شنو كتساوي وهي غادا. دونك مني لا سميتها لا
لا، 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 لأ، سميتها لا ماتريس فيها غير ديك الوحدات، دونك أو كاري كنديرو هاد النصوم ديال الوحدات، هاد النصوم ديال الوحدات ما غاديش يمكن نقولوا إيكال على 1 علاش؟ حقاش حنا كنضربوا في اللين في الكولون، يعني